لك ليش طفيته؟ ما صدقت شعل يا زلمة. انت ما صدقت شعل، انا الوضع هيك كتير عاجبني. لساتك هون؟ ايه لساني هون. ها؟ معناتها ماني هون لحالي. لا انا موجود ورح ضل موجود هون. اكيد جوعان وعايف حالك. ليش انت اللي عم تحكي؟ انا هيك شايف. لما بجوع انا بحكي، انت لا تحكي عني. ولك آه. ولك ليش آه؟ عم فشو لخلقي. يفشوا لخلقك بس لا تضايقني. يعني رح يتغير شي؟ لا ما رح يتغير شي، رح تتغير أشياء. هيك قلتك؟ هيك شايف. انت كرهني شي؟ لا. انت بتكرهني شي؟ لا ابدا.